وين ساير؟ طالع يا ربي. انتوا عاطنكم اجازه ومسكرين كل شيء، عسبة تجلسون في البيت ولا عسبة تطلعون برا البيت؟ ترى ملل. زين وين بتصير؟ زين على الدرب بنشرب شاي. شاي امك ما في احلى منه. شوف كيف والله طيب. بصير الجيم اتمرن. وليش ما تتمرن في البيت؟ ها؟ شو في البيت يعني؟ ابوي خلاص بتمشى. تحب ابوك؟ اي ابوي. زين تحب امك؟ اكيد. تحب اخوك الصغير؟ احبه. ولدي اذا انت ما تخاف على نفسك خاف على اهلك. خلاص بقعد في البيت، خلني ابوس راسي. لا لا طرش لي اياها من بعيد. زخيته يلا.